الآن غندوزو النوع السادس من النهايات اللي كيتكتب على هذا الشكل. ملي كنبغي نحسب لا ليميت عندما يؤول إكس إلى لانفيني ديال جذر حدودية ناقص حدودية. دونك جذر حدودية ناقص حدودية. مثال اكزامبل، لا ليميت عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال جذر إكس أو كاري زائد واحد زائد إكس ناقص إكس زائد تمانية. جذر حدودية ناقص حدودية أو لا زائد حدودية. دونك بالنسبة لهاد النوع من النهايات لا ليميت في لانفيني ديال جذر حدودية زائد ناقص حدودية كاين بجوج ديال الطرق، سوا التعميل فاكتوريزاسيون سوا المرافق لو كونجوغي. دونك يمتى كنطبق المرافق ويمتى كنطبق التعميل. انا غادي نوريكم واحد لاستيوس. نورمالمون قبل ما نوريكم هاد لاستيوس خصنا نعرفوا ان جذر اكس او كاري شحال كتساوي. نورمالمون كتساوي القيمه المطلقه ل اكس، والقيمه المطلقه ل اكس تقدر تساوي اكس ولا ناقص اكس على حسب واش مجال موجب ولا مجال سالب. يعني ان جذر اكس او كاري كتساوي اكس الا كان اكس ينتمي الى المجال صفر بلس لانفيني، يعني اللي كتخدم في مجال موجب. وجذر اكس او كاري كنعوضها بناقص اكس الا كان اكس ينتمي للمجال موان لانفيني زيرو، يعني الا كنت خدام في مجال سالب. دونك هاد لاستيوس كيفاش كنعرف واش المرافق ولا التعميل. ناخدو امثله. الهدف من هاد الامثله ماشي هو نحسبوا النهايه، ولكن غير نعرف واش غادي نضرب في المرافق ولا نقوم بعمليه التعميل. مثلا لا ليميت عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال جذر إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد ناقص إكس. مثلا هاد النهاية بغيت نعرف واش غادي نضرب في المرافق ولا التعميد. دوك ناخد هاد أكبر درجة، يعني كنعتبر هادو إكس زائد واحد بحال ما كاينينش، كناخد غير جذر إكس أو كاري. جذر إكس أو كاري تقدر تساوي إكس ولا ناقص إكس، ولكن أنا خدام في بليس لانفيني، يعني ان جذر اكس او كاري راه هي اكس، وهاد اكس نقص منها اكس غتعطيك صفر. هاد اكس نقص منها اكس هي صفر، والصفر هي الميم يعني مرافق، يعني هادي غنخدمها بالمرافق. مثلا لا ليميت موان لانفيني جذر اكس او كاري زائد اكس زائد واحد ناقص اكس. دونك كنمشي نحسب هاد اكبر درجة. جذر اكس او كاري خدام في مجال سالب غتعطيك هي ناقص اكس، وناقص اكس ناقص اكس هي ناقص جوج اكس، دونك يعني كتخالف زيرو، يعني غادي ندير التعميل. مني كنحسب هذا وكنزيد عليه هذا وكيعطيك صفر يعني مرافق. مني كنحسب هذا وكنزيد عليه هذا وكيعطيك عدد يخالف زيرو يعني غادي ندير التعميل. دوك ناخذ امثله باش نفهمو اكثر. مثلا مثال رقم أ، حسب هاد الليميت. لا ليميت عندما يؤول إكس إلى بلوس لانفيني جذر إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد ناقص جوج إكس. بغيت نعرف واش غادي ندير التعميل ولا المرافق. جذر إكس أو كاري أنا خدام بلوس لانفيني، جذر إكس أو كاري هي إكس، إكس نقص منها دوز إكس هي ناقص إكس يعني يخالف زيرو، يعني غادي ندير التعميل. كيفاش غادي ندير التعميل؟ لداخل كنعمل بأكبر درجة، غنعمل بإكس أو كاري، دونك كتولي كتساوي لا ليميت عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال جذر، غنعمل بإكس أو كاري غتولي إكس أو كاري عامل وكلشي غنقسمو على إكس أو كاري، يعني إكس أو كاري على إكس أو كاري زائد إكس على إكس أو كاري زائد واحد على إكس أو كاري. هاد الطريقة بالناس اللي مكيعرفوش يعملو، يعني كدير إكس أو كاري عامل وكلهم كتقسمهم على إكس أو كاري، هذا على إكس أو كاري هذا على إكس أو كاري وهذا على إكس أو كاري ناقص جوج إكس. دونك كتساوي لا ليميت عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية. وهنا غادي نفرق لحقاش عندي واحد الخاصية تقول أن جذر أ في بي راه هي جذر أ مضروب في جذر في بي وعندي موجبين. دونك هادي هو الضرب هنا، دوك عطاك هي جذر إكس أو كاري في جذر، وهادي غنبسطها إكس أو كاري لإكس أو كاري هي واحد زائد
هادي يعطيك هي واحد على إكس زائد واحد على إكس أو كاري ناقص جوج إكس. وجذر إكس أو كاري راه هي إكس، لحقاش أنا خدام في مجال موجب، يعني لا ليميت بلوس لانفيني إكس في جذر والآن هنا مع هنا غنعمل بإكس، إكس عامل لجذر الآن سوف نقوم بتعويض إكس بلوس لانفيني. ملي غنعوض هنا واحد على بلوس لانفيني غتعطيك صفر، واحد على بلوس لانفيني غتعطيك صفر. دونك شحال النتيجة ديال هادي؟ دونك غيبقى واحد ناقص جوج غتعطيك هي ناقص واحد، و إكس غتعطيك هي بلوس لانفيني. بلوس لانفيني ضربتها في عدد سالب غتعطيك هي موان لانفيني. والتعليل الجواب غتكتب ليه لأن، مديرش ليها الدوائر، غتعمل لأن لا ليميت عندما يولي إكس إلى بلوس لانفيني ديال أن سور إكس عطاتني صفر، هي أن سور إكس عطاتني صفر. ولا ليميت بلوس لانفيني أن سور إكس أو كاري عطاتني صفر. و لا ليميت بلوس لانفيني غاسين أن بلوس أن سور إكس بلوس أن سور إكس أو كاري موان دو عطاتني موان زان. و لا ليميت عندما يولي إكس إلى بلوس لانفيني ديال إكس تاهي عطاتني بلوس لانفيني. دونك ناخدو مثال آخر. دونك مثلا لا ليميت عندما يولي إكس إلى موان لانفيني جذر إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد ناقص إكس. بغيت نعرف هنا واش غادي ندير زائد إكس التعميل ولا النشر. جذر إكس أو كاري غتعطيك هي ناقص إكس، علاش؟ لحقاش أنا خدام في مجال سالب. ناقص إكس زدت على إكس هي صفر، يعني غنضرب في المرافق، يعني المرافق ديال أ زائد بي هو أ ناقص بي، يعني هاد ليميت كتساوي لا ليميت عندما يولي إكس إلى موان انفيني جذر إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد زائد إكس، غادي نضربها في جذر إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد ناقص إكس، ولتحت جذر إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد ناقص إكس. الفوق متطابقة هامة، يعطيك هذا أو كاري ناقص هذا أو كاري، يعني أن إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد ناقص إكس أو كاري على جذر إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد ناقص إكس. غتمشي إكس أو كاري مع إكس أو كاري غتعطيك هي لا ليميت عندما يولي إكس إلى موان انفيني إكس زائد واحد على جذر إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد ناقص إكس. ومني كنضرب في المرافق راه ماشي نهاية النهاية، يعني ساليت، يعني مازال خصني نعمل لتحت، غنعمل لداخل بإكس أو كاري وغتخرج، والفوق غنعمل بإكس. دونك كتولي كتساوي لا ليميت عندما يولي إكس إلى موان انفيني، الفوق غنعمل بإكس، إكس عامل لاش واحد زائد واحد على إكس، ولتحت غنعمل داخل بإكس يولي جذر إكس أو كاري عامل لي واحد زائد واحد على إكس زائد واحد على إكس أو كاري ناقص إكس. دونك كتساوي لا ليميت عندما يولي إكس إلى موان انفيني إكس عامل لي واحد زائد واحد على إكس مقسومة. دونك هاد جذر إكس أو كاري مني غتخرج غتولي ناقص إكس، لحقاش خدام في مجال سالب، تولي هي ناقص إكس في جذر واحد زائد واحد على إكس زائد واحد على إكس أو كاري ناقص إكس. وهنا مع هنا غنعمل بناقص إكس. دونك كتساوي لا ليميت عندما يولي إكس إلى موان انفيني إكس عامل لي واحد زائد واحد على إكس على ناقص إكس عامل لجذر واحد زائد واحد على إكس زائد واحد على إكس أو كاري زائد واحد، وغتختزل إكس مع إكس. دونك كتساوي لا ليميت عندما يولي إكس إلى موان انفيني واحد زائد واحد على إكس مقسوم على ناقص عامل لجذر واحد زائد واحد على إكس زائد واحد على إكس أو كاري زائد واحد. الآن سوف نقوم بعملية التعويض. واحد على لانفيني هادي زيرو، هادي زيرو، والنتيجة هادي زيرو. دوك النتيجة عطيك هي واحد على ناقص فاش في واحد زائد واحد، النتيجة هي ناقص واحد على جوج. والتعليل لأن لا ليميت موان لانفيني ديال أن سور إكس إيكال زيرو، و لا ليميت عندما يولي إكس إلى موان لانفيني ديال أن سور إكس أو كاري إيكال زيرو، و لا ليميت عندما يولي إكس إلى بليس لانفيني عفوا موان لانفيني ديال جذر واحد زائد واحد على إكس زائد واحد على إكس أو كاري زائد واحد كتعطيني 2.